نرجو منكم الاشتراك في حساب الشيخ عباس السهلاني على الفيسبوك. ما شاء الله هذا الحساب الشخصي لسماحة الشيخ يقدم خدمات العوائل المتعففة، يقدم مسائل فقهية لسماحة المرجع الأعلى السيد علي الحسيني السيستاني، وكذلك للشهيد الصدر رحمة الله عليه. إذن قناة دينية ثقافية فقهية تقدم الخدمات العوائل المحتاجة، وسوف تجدون الرابط مثبت في أول تعليق، فنرجو منكم الاشتراك على حب الإمام الحسين عليه السلام. وصفة لتزويج البنات في آخر 4 من شهر صفر. عظم الله لنا ولكم الأجر أيها الأحبة، ونحن نعيش في هذا اليوم، يوم شهادة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وفي آخر 4 من شهر صفر، صفر الخير، صفر العطاء، صفر تجديد البيعة مع سيد الشهداء الإمام الحسين سلام الله عليه، صفر المواساة لعقيلة الطالبين، صفر كرم أهل العراق، صفر كرم الخدام لسيد الشهداء، صفر اجتماع محبي أهل البيت عند قبر الإمام الحسين من أصقاع الدنيا بأسرها، يأتون لتجديد البيعة لسيد الشهداء الإمام الحسين سلام الله عليه. وباعتبار أننا أيها الأحبة نغادر صفر الخير، وإن شاء الله نقترب من شهر ربيع الأول، فأحببنا في هذا اليوم أن نبين وصفة لتزويج البنات في آخر 4 من شهر صفر الخير. الواقع هذه الوصفة تقول أنه بالنسبة للبنت التي تأخر زواجها أو تريد، واضح إن شاء الله، أو هي مطلقة أو تريد أن تتزوج، أو ميت رجلها أرملة وتريد أن تتزوج، هذه الوصفة يقال وصفة ناجحة لتزويج البنات. ماذا؟ تلك البنت أو المرأة التي تريد أن تتزوج، يعني واضح إن شاء الله، تلبس تلك العباءة. انظروا هذه العباءة التي تحت المكنسة، هاي المكنسة اليدوية، تلبس عباءة جديدة، أو عباية مال أختها أو أمها أو أي وحدة أو زوجة أخوها تلبس تلك العباءة. ثم تأتي بنت صغيرة بعدها مو مكلفة، يعني عمرها أقل من 9 سنوات، عمرها 8 سنوات 7 سنوات، هذه اللي تريد تتزوج من لبسة العباء، تأتي تلك البنية الصغيرة تأخذ المكنسة وتقوم تكنس على العباء اللي لابستها تلك البنت أو المرأة التي تريد الزواج. يقال إنه إذا فعلت ذلك تزوجت بسرعة. هذه هي الوصفة. ولكن أسألكم بالله، أوليست هذه خرافة؟ أوليس هذا إهانة كبرى لتلك البنت تساوونها بالزبالة، بالنفايات الموجودة في البيت، وكأنه تقولون لها أخرجي، نحن نطردك من البيت كما نطرد النفايات. أفي كتاب الله أم في سنة رسوله صلى الله عليه وآله أم من أئمة الهدى؟ كل ذلك لا أصل له. هذه خرافة وبدعة وكذبة لا وجود لها في الشريعة. الله جل وعلا يقول ولقد كرمنا بني آدم. الله جل وعلا كرم تلك البنت، من كان له بنية واحدة فرباها وأحسن تربيتها دخل بها الجنة. الرسول صلى الله عليه وآله يقول عن البنات هن المؤنسات الغاليات، هن المؤنسات الغاليات، هن المؤنسات الغاليات. وأنتم بعض من لا دين له يجي يساويها بالنفايات وبالزبالة ويريد أن يرميها خارج البيت. ماذا تشعر تلك البنت لما يكنس في ظهرها كما وتحرك العباءة التي على رأسها؟ يقولون لازم عباية راس تحرك على العباءة كأنها يقال لها أخرجي من البيت، لا نريدك، كما نرمي النفايات نرميك خارج البيت. أيعقل ذلك؟
وكل الحلول عند آل الرسول. تعالوا معنا إلى الوصفة النبوية العلوية المجربة لمن تريد الزواج. ما هي تلك الوصفة؟ بعد كل صلاة تقول من تريد أن تتزوج 100 مرة اللهم صل على محمد وآل محمد، ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. وصفة مجربة.